السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع تحيات أعضاء مكتب لافوا جوست دو سي ان اف. إذن اليوم كما وعدناكم سوف نعود إلى موضوع الجنسية الفرنسية، خاصة المادتين 30/3 وكذا المادة 23/6. فهذه المواد كما تعلمون تعتبر النقطة السوداء لطالبي الجنسية الفرنسية عن طريق النسب. إذن راح نعطيكم بإذن الله يعني دو شيما باش نوضح لكم يعني كما يلزم. دو شيما، دونك الشيما الأول يعني كيفية الحصول على الجنسية الفرنسية، يعني الطريقة المثلى للحصول على الجنسية الفرنسية. وان دوزيام شيما نعطي لكم يعني كذلك الحل في حالة ما أعطوا لكم الرفض بالمادة 30/3 والمادة 23/6، يعني ما هي الإجراءات القانونية اللازم اتباعها في هاتين الحالتين. دونك نبداو بالشيما الأول. تابعوا هنايا لا ناسيوناليتي فرونسيز، دونك مود داكيزيسيون بار فيلياسيون، يعني كيفية الحصول على الجنسية الفرنسية، طريقة الحصول على الجنسية الفرنسية عن طريق النسب. وهنا راكم عارفين كامل باللي بار فيلياسيون لازم يكون عندك ان جد ولا ان بارون، المهم ان بارون عنده ان ديكري دو ناتوراليزاسيون، ولا يكون عنده ان جوجمون دادميسيون، ولا اون ديكلاراسيون دو ريكونيتيف، ولا الحالة الرابعة يكون عندك ان بارون فرونسي دو سوش. دونك هنايا كي دير الملف تاعك كامل، يعني تحت الوثائق اللازمة كامل الداخل، نروحو ديريكت المادة، يعني نراعيو شروط المادة 30/3 والمادة 23/6 وكذلك المادة 47 منها، يعني في الحالة المدنية. دونك في المادة 30/3 و 23/6 دونك هناك مجموعة من الشروط اللي لازم يعني ناخذها بعين الاعتبار. 3 شروط تخص طالب الجنسية، يعني بارابور او دوموندور 3 كونديسيون كومولاتيف s'attache à sa personne، يعني 3 شروط متسلسلة تخص يعني طالب الجنسية. الشرط الأول être susceptible d'être français par filiation، يعني يكون فرنسي عن طريق النسب. الشرط الثاني ne pas avoir de résidence habituelle en France، يعني ما عندوش إقامة دائمة بفرنسا. الشرط الثالث ne pas bénéficier de la possession d'état de français، يعني ما عندوش les éléments de la possession d'état، ما عندوش يعني باللغة العربية كما نقولوا عناصر المواطنة الفرنسية. دونك هادو 3 شروط اللي يخصوا طالب الجنسية. فيما يخص يعني اللي يعطيلو الجنسية يعني لاسوندون تاعو، كاينين 2 كونديسيون كومولاتيف s'attache à sa personne. دونك الشرط الأول هو absence de résidence en France pendant un demi-siècle، يعني ما عندوش إقامة في الأراضي الفرنسية لمدة 50 سنة أو أكثر، يعني إقامة خارج فرنسا لمدة أكثر من 50 سنة، 50 ولا أكثر. الشرط الثاني absence de possession d'état de français، ما عندوش كذلك هو عناصر المواطنة الفرنسية. دونك لي 5 كونديسيون هادو لازم نراعوهم كي نروحوا نطلبوا الجنسية الفرنسية، بلا ما يعني ننساو كذلك الحالة المدنية اللي كذلك تعتبر عائق كبير في طلب الجنسية الفرنسية، وين لازم يعني نراعيو الشروط كامل والقوانين هذو بما فيهم كمثلا يعني les règles applicables à l'état civil algérien, la loi du 23 mars 1882 applicable jusqu'au 1er juillet 1972. كذلك لازم ناخذ بعين الاعتبار l'ordonnance numéro 70-20 du 19 février 1970 entrée en vigueur le 1er juillet 1972. كذلك le décret exécutif numéro 14-75 du 17 février 2014 fixant la liste des actes d'état civil probants. دونك إذا احترمنا كامل هذه الشروط وقدمنا ملف كامل، هنا النتيجة بإذن الله تكون سيرتيفيكا ناسيوناليتي فرونسيز. هذا يعني فيما يخص الشيما الأول. فيما يخص يعني الدوزيام شيما، دائما في طلب الجنسية الفرنسية مود داكيزيسيون بار فيلياسيون. طبعا كما قلنا لكم لازم يكون عندك أب ولا جد تاعك عنده ان ديكري دو ناتوراليزاسيون ولا ان جوجمون دادميسيون ولا اون ديكلاراسيون ريكونيتيف، ولا يكون عندك ان بارون فرونسي دو سوش. هنا في حالة الرفض عندك درت الطلب تاعك وعطاو لك الرفض اون كا دو ريفو بالمادة بالارتيكل 30-3 et 23-6 du code civil.
في هذه الحالة عندنا نقطتين مهمتين. في حالة عطاو لك الرفض يعني بالمادتين هادو وانت عندك لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا، دونك في الحالة هذه تقدر تروح دير ريكور هيرارشيك تاعك طبعا وتحط لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا، سواء دير ريكور سواء دير اد جوريديكسيونال ولا تحكم ان افوكا ولا ما يهمناش. المهم عندك لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا تقدر تعاود تسوي الوضعيه تاعك عن طريق الريكور، تحط لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا تاعك وتسوي الوضعيه تاع الحاله المدنيه وتروح تعاود ان شاء الله تريقلي البروبليم. لكن المشكل في حاله عطاو لك الرفض بالماده 30 3 و 23 6 وانت ما عندكش لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا، هنايا ما ينفعك لا ريكور بكل صراحه ني جوريديكسيونال ني تحكم ان افوكا باسكو ما عندكش لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا اللي هما معروفين. طبعا تكون عندك اون كارت ديدونتيتي فرونسيز ولا ان باسبور فرونسي ولا اون كارت ديليكتور. دونك الا ما عندكش لي زيليمون هادو هنايا كما قلت لك ما تقدر لا دير ريكور لا جوريديكسيونال لا. هنا الحل تروح ديريكت لارتيكل 21 14 الحل راه في لا سيكسيون 6. دونك باش يعني نوصل لكم الفكره بوه هنايا كما قلت لكم دونك الحل هنايا ليس في المحامي او الكاتب او المستشار في الحاله هذه. علاش انا نقول لكم مثلا كما قلت لكم الى عطاوكم الرفض للجنسيه الفرنسيه عن طريق الماده 23 3 و 30 3 و 23 6 وانت ما عندكش يعني لي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا كما قلت لكم ونعاود لكم ناكد باللي اللي هما اون كارت ديدونتيتي فرونسيز ولا ان باسبور فرونسي ولا اون كارت ديليكتور وتكون يعني خارجه يعني مديليفريه قبل 1 جونفي 2013. هنا يعني والله يعني نفتح قوس نسمع بزاف الناس واحد يقول لك دير ريكور خير، واحد لا يجيك من يقول لك لا لا حكم محامي خير يفريها لك، والاخر يقول لك دير جوريديكسيونال ولا حكم انويسيو جوستيس. انا والله العظيم حبيت نفهم حاجه يعني اسكو كي دير محامي يعني يصنع لك اون كارت ديدونتيتي ولا دير جوريديكسيونال يدير لك ان باسبور فرونسي ولا يدير لك اون كارت ديليكتور خارجه قبل 1 جونفي 2013 امبوسيبل مستحيل. دونك كما قلت لكم الحل هنايا تروح ديريكت ديروا يعني ديروا une demande d'acquisition de la nationalité française par déclaration en application de l'article 21-14 du Code civil, loi 93-933 du 22 juillet 1993. دونك يعني باش كنوضحوا لكم يعني مليح مليح نعطيكم هنا واحد الرفض كمثال، رفض لطلب الجنسيه الفرنسيه باش يعني نوصل لكم هكذا شويه الفكره. دونك انا الرفض هذا جا دونك قالك باري لو 14 اوت 2019 هاي ليك لا ريبونس. هذه واحد السيده عطاو لها الرفض دونك فوتر دوموند دو سيرتيفيكات دو ناسيوناليتي فرونسيز. مدام تابعوا معنا ان سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي فرونسيز نو بو با فوز اتر ديليفري، يعني شهاده الجنسيه الفرنسيه ما نقدروش نعطوها لك يعني نستخرجوها لك. ما قالوا لهاش ما تساليش، قالوا لها ما نقدروش نعطي لك يعني لا ناسيوناليتي فرونسيز. هنا ملاحظه برك باش تشوفوا اونيفي علاش فو روفونديكي لا ناسيوناليتي فرونسيز بار فيلياسيون باترنال، يعني راكي طلبتي الجنسيه الفرنسيه عن طريق النسب. Cependant, j'observe que vous êtes né à l'étranger, que vous y êtes marié et que vous y résidez habituellement. دونك راكي مزيوده في الخارج، كذلك راكي متزوجه في الخارج وراكي مقيمه تماك، يعني يقصدوا الجزائر هنايا. Votre père susceptible de vous avoir transmis la nationalité française a fixé sa résidence habituelle à l'étranger, يعني en Algérie, depuis plus de 50 ans à compter du 3 juillet 1962. يعني الأب هذا اللي راه يعطي لك يعني يحول لك الجنسية الفرنسية أو أقام لمدة 50 سنة ولا أكثر خارج فرنسا، يعني في الجزائر ابتداء من يعني نهار الاستقلال date de l'accession à l'indépendance de ce pays. Vos parents se sont mariés en Algérie en 1987، يعني الأبوين تاعك راهم متزوجين في الجزائر كذلك 1987 et leurs 4 enfants y sont nés. donc أولاده الأربعة كذلك راهم يعني مولودين في الجزائر. ونوتر كذلك ni le certificat de nationalité française هنا كونسونطريو مليح
ni le certificat de nationalité française délivré à votre père par la présente juridiction le 14 novembre 2014, ni son acte de naissance transcrit le 9 mars 2015, ni son acte de mariage transcrit au service central de l'état civil le 5 janvier 2016, ni son passeport français délivré le 2 mai 2016, ni sa carte d'identité française délivrée le 5/4 2016 ne constituant des éléments de possession d'état de français susceptibles de vous bénéficier dès lors qu'ils ont été établis plus de 50 ans يعني après le 1er janvier 1963. أنا والله ما استعرفني لا بالسيرتيفيكات ناسيوناليتي تاع باباها قالها حتى لا كارت ديدونتيتي تاعو والباسبور تاعو وكذا لا ترانسكريبسيون تاع لاكت نيسونس تاعو ولاكت دو مارياج تما هنا رفضهم قالها سو سون با دي زيليمون دو لا بوسيسيون ديتا. علاش؟ باسكو يعني خرجوا بعد le 1er janvier 1963. En conséquence, vous ne justifiez d'aucune possession d'état de français établie avant le 1er janvier 2013. ما عندكش يعني la possession d'état اللي يعني خارجة قبل 1er janvier 2013. Et vous êtes irrecevable à faire la preuve que vous avez par filiation la nationalité française en application de l'article 30-3 ضربوها بالarticle 30-3 du code civil. هنا نكملوا. Il vous est cependant loisible de souscrire si les conditions de recevabilité paraissaient réunies à l'autorité consulaire française compétente. واش لازم تدير la déclaration d'acquisition de nationalité française en application de l'article 21-14 du Code civil, loi 93-933 du 22 juillet 1993. Donc تروح ديريكت الحل تاعها راه في المادة 21-14. دونك الحل الوحيد هذا هو. دونك نروحوا نشوفوا يعني نقراو النص المادة هذه ولا سيكسيون تاعها. هاي في لا سيكسيون 6 الحل في لا سيكسيون 6. Donc des déclarations de nationalité souscrites par des personnes qui se sont vues opposer les dispositions des articles 23-6 ou 30-3 du Code civil. Donc هنايا اللي عندهم الرفض بالمادتين هذو يروحوا يديروا يعني يسكريو cette déclaration. Donc في l'article 18, pour souscrire la déclaration prévue par l'article 21-14 du Code civil, le déclarant doit fournir les pièces suivantes. Donc لازم يعطينا الوثائق هذو كامل. Donc نروحوا نشوفوا النص يعني المادة هذه l'article 21-14 نقراوه كيف. Donc les personnes qui ont perdu la nationalité française en application de l'article 23-6 ou à qui a été opposé la fin de non-recevoir prévue par l'article 30-3 peuvent réclamer la nationalité française par déclaration souscrite conformément aux articles 26 et suivants. يعني الناس اللي فقدوا الجنسية الفرنسية بتطبيق المادة 23-6 و 23 المادة 30-3 عفوا قادرين يروحوا يريكلاميو لا ناسيوناليتي فرونسيز تاعهم par déclaration souscrite conformément aux articles 26 et suivants. Ils doivent avoir soit conservé ou acquis avec la France des liens manifestes d'ordre culturel, professionnel, économique ou familial. يعني الناس اللي ما عندهمش les éléments de la possession d'état لازم يروحوا يسكريو لا ديكلاراسيون هذه والشرط لازم يكون عندهم تاني دي ليان يعني محتفظين بعلاقات مع فرنسا سواء اقتصادية أو عائلية أو يعني علاقة عمل أو ثقافية. دونك هذا هو الحل بالنسبة قلت لكم للرفض الجنسية الفرنسية عن طريق المادة 30-3 والمادة المادة 23-6. دونك نعطي لكم يعني الوثائق اللي جبناها من مصادر رسمية يعني اتصلنا بمصادر رسمية يعني على مستوى القنصلية كذلك على مستوى يعني في فرنسا مصادر رسمية من فرنسا وبعد نعطي لكم يعني المصادر. دونك نعطيكم لا ليست اللي لازم تقدموها. دونك ليست دي بياس à produire
en vue de la souscription d'une déclaration au titre de l'article 21-14 du Code civil. Donc, هذه هي الوثائق اللي لازم نقدموها. قال لك le dossier doit impérativement être constitué en 2 exemplaires. يعني يكون على نسختين. يعني الملف اللي تقدموه يكون في نسختين. النسخة الأولى تكون دوريجين والنسخة الثانية فوتوكوبي يعني طبق الأصل. دونك نتبعوا يعني الوثائق لازم تقديموها. أول وثيقة كوبي انتجرال دو فوتر اكت دو نيسونس سور فورمulaire E67 en langue arabe avec code barre. دونك تقدم شهادة الميلاد تاعك سور فورمulaire E67 بيان سور باللغة العربية ويكون فيها الكود بار. هذه الوثيقة الأولى. الوثيقة الثانية traduction de votre acte de naissance en français par un traducteur assermenté. يعني دير ترجمة لشهادة الميلاد هذه اللي استخرجتها عند يعني traducteur يعني مترجم معتمد. Les actes de naissance délivrés directement en français par les mairies ne sont pas acceptés. يعني تروح تخرج يعني اكسي نيسونس اون فرونسي هكذا برك من لا ميري ديريكتمون قال لك ما يقبلوهمش. الوثيقة الثالثة copie intégrale de l'acte de naissance français de l'ascendant, français susceptible de vous avoir transmis sa nationalité par filiation. يعني شهادة ميلاد الفرنسية للأب أو الجد اللي راح يحول لك ولا يعطي لك يعني الجنسية الفرنسية عن طريق النسب. الشرط يعني الوثيقة الرابعة copie de la décision refusant la délivrance du CNF au titre de l'article 30-3 du Code civil uniquement فقط. يعني تعطي لهم فوتوكوبي تاع لا ديسيجن دو ريفو تاعك وين يعطي لك الرفض يعني بالماده هذه برك 30-3 du Code civil uniquement فقط. الوثيقة الخامسة copie de votre passeport algérien et toutes les pages sur lesquelles sont apposés des tampons ou des visas. Il est inutile de photocopier les pages vierges. Donc دير فوتوكوبي الباسبور تاعك. الوثيقة السادسة le cas échéant copie intégrale de votre acte de mariage sur formulaire E67 en langue arabe avec code barre plus traduction en français par un traducteur assermenté. يعني دير شهادة عقد الزواج تاعك sur formulaire EC1 باللغة العربية يكون فيها الكود بار والترجمة كذلك لازم ديرها عند مترجم يدير لك الترجمة تاعها. الوثيقة السابعة justificatif de résidence en Algérie. هنا فيما يخص على كل حال الجزائريين دير سيرتيفيكات دو ريزيدونس ولا اون فاكتور تاع توريسيتي ولا المهم بلي راك مقيم في الجزائر. النقطة الثامنة كذلك المهمة قال لك tous les documents administratifs ou privés de nature à rapporter la preuve que vous avez conservé ou acquis avec la France des liens manifestes d'ordre culturel, professionnel, économique ou familial. يعني أي وثيقة إدارية أو يعني خاصة ذات طابع يعني تقدم لك يعني إثبات ولا تكون دليل باللي راك محتفظ بعلاقات مع دولة فرنسا سواء تكون علاقات عائلية أو ثقافية أو اقتصادية أو علاقات عمل. هذا فيما يخص الدوسي تاعنا اللي لازم يعني ندفعوه هنايا. دونك نزيدو نكملو نشوفو كذلك السينا رأي يعني السينا حول المادة هذه فيما يخص الارتيكل 21-14. دونك نتابعو هنايا مالا application de l'article 21-14 du Code civil acquisition de la nationalité française. دونك هذه سؤال كيستيون écrite النيميرو تاعها كريستيان كوانتا français établi hors de France publié dans le journal officiel Sénat du 29/7/2010. Donc, M. Christian Cointa attire l'attention de Madame la ministre d'État, garde des Sceaux, ministre de la Justice et des Libertés, sur les dispositions de l'article 21-14 du Code civil permettant aux descendants de Français d'acquérir la nationalité française lorsqu'ils l'ont perdu par désuétude en vertu de l'article 23-6 du Code civil, ou se voyant opposer la fin de non-recevoir prévue par l'article 30-3 du dit Code, à condition qu'ils y aient acquis ou maintenu des liens avec la France. Il lui expose le cas du fils et du petit-fils d'un Français décédé à l'étranger.
Ces deux derniers n'ayant pas la possession d'état de français, alors que le français précité en justifié et lui demande si ses fils et petits-fils ont la faculté de souscrire le même jour la déclaration acquisitive de l'article 21-14 du Code civil, ou si le petit-fils doit attendre que la déclaration de son père soit enregistrée. toujours فيما يخص المادة 21 14 يعني حول الأبناء اللي يقدروا يطلبوا هذه، يعني يديروا هما كذلك لا ديكلاراسيون هذه ولا ما يقدروش. دونك قال لك الشروط لازم يكون عنده بيان سور ان بارون فرونسي، ويكون دا الرفض بالجنسية الفرنسية عن طريق المادتين 23 6 والمادة 30 3. دونك تبعوا لا ريبونس هنايا. Réponse du ministère de la Justice. L'enfant devenu majeur peut, comme son parent, bénéficier de dispositions de l'article 21-14 du Code civil, à partir du moment où il justifie lui-même être français d'origine par filiation et avoir perdu la nationalité française par désuétude. Cependant, en application de l'article 22-1 au Code civil, il n'est pas utile que l'enfant mineur fasse cette souscription dans la mesure où si son nom figure dans la déclaration du parent déclarant et s'il réside bien chez ce dernier. Il bénéficiera de plein droit de cette acquisition de la nationalité française. يعني l'enfant majeur هنايا قال لك هو تانيك قادر كما باباه ولا جدو قادر يدير يسكري cette déclaration bien sûr. إلا يعني كان مينور هنا في الحالة هذه لازم يمشي في لا ديكلاراسيون تاع لو بير تاعو. هنا يعني شفنا رأي السينا فيما يخص كما قلنا لكم المادة 21 14. على كل حال بزاف على الزبائن تاعنا يسقسيو كذلك على لي ليان مانيفيست دوردر كولتورال بروفيسيونال ايكونوميك وفاميليال. هنا على كل حال قمنا بالاتصال مع المصالح كما قلنا لكم القنصلية، وكذلك اتصلنا مع الجهات الرسمية بفرنسا يعني استفسرنا عن هذه النقطة يعني حول لي ليان هذو. بإذن الله سوف نعطيكم كل الوثائق يعني التي تعترف بها العدالة حين تقديمكم يعني طلب يعني دوموند داكيزيسيون دو ناسيوناليتي فرونسيز بار ديكلاراسيون اون ابليكاسيون كما قلنا دو لارتيكل 21-14. يعني نعتذر لضيق الوقت على كل حال، مي نوعدكم باللي نديروها لكم ان شاء الله في فيديو في السمانه هذه بربي ان شاء الله، ولا يمكنكم الاتصال بمكتبنا من اجل تقديم لكم توضيحات اكثر. دونك كملاحظه فقط يعني هنا نديروا استنتاج، هناك نوعين من ملفات طلب الجنسيه وكل واحد وكيفاش لازم نتعاملوا معاه. دونك درناها يعني على كل حال كملاحظه في يعني في الوقت وين كنا يعني نتريتيو لي دوسيي تاع الزبائن تاعنا، لقينا صح كاينين دو دوسيي. عندنا ملف دونك نلقاو فيه عنده لي زيليمون لا بوسيسيون ديتا يعني النوع الاول، وهو ملف يحتوي على عناصر المواطنه الفرنسيه، يعني سي ان دوسيي عنده لي زيليمون لا بوسيسيون ديتا. وكاين النوع الثاني يعني نوتر دوسيي تلقاه ما عندوش يعني لي زيليمون لا بوسيسيون ديتا، يعني ملف لا يحتوي على عناصر المواطنه الفرنسيه. اذا يعني نروحوا للنوع الاول وهو الملف الذي يحتوي على عناصر المواطنه الفرنسيه. هنايا قبل يعني ما دير طلب الجنسيه الفرنسيه تاعك يجب يعني تقديم هذه العناصر، وهي كما قلنا لكم بطاقه تعريف فرنسيه وجواز فرنسي وشهاده الجنسيه الفرنسيه. على كل حال هذه لي زيليمون لا بوسيسيون ديتا معروفين، والتي تكون قد صدرت قبل 1 جونفي 2013 الى خارجه من جونفي 1 جونفي 2013 وما فوق لن تقبل كعناصر للمواطنه الفرنسيه هنا في الحاله هذه. اما اذا يعني طلبت الجنسيه الفرنسيه خلاص درت الطلب تاعك بدون تقديم عناصر المواطنه الفرنسيه، دونك وانت يعني عندك لي زيليمون هادو هنا تقدر صح تروح دير الركور تاعك، دير يعني الركور ولا دير مساعده قضائيه جيريديكسيونيل، وان شاء الله تكون يعني كما نقولوا نتيجه ايجابيه. اما النوع الثاني يعني اللي استنتجناه هو الملف اللي ما عندوش يعني لي زيليمون لا بوسيسيون ديتا لا يحتوي على عناصر المواطنه الفرنسيه. دونك في الحاله هذه اذا تلقيت الرفض بالمادتين 30 3 و 23 6
فكما قلنا لك هنا الحل الوحيد والأوحد تروح مباشرة دير demande d'acquisition de la nationalité française par déclaration en application de l'article 21-14. يعني ما كان له تضيع وقتك في الركور ولا في لا جوريديكسيونال ولا ان افوكا نعاودها لافوكا ولا لا جوريديكسيونال ولا دير الركور ولا تحكم الويسي جوستيس ما يقدرش يصنع عليك امبوسيبل يصنع عليك اون كارت ديدونتيتي فرونسيز ولا ان باسبور فرونسي باسكو ما عندكش دونك الحل القانوني هو تروح دير اون دوموند داكيزيسيون دو لانسيتي فرونسيز يعني اون ابليكاسيون دو لارتيكل 21-14. هنا فقط نقول لكم لازم يعني عليكم تاخذوا كل الاحتياطات حين تقديم كل الوثائق، يعني تقديم طلبكم، وهذا بتقديم كل الوثائق اللازمة والتأكد من صحتها. علاش كذلك هناك وثائق تعترف بهم فرنسا وهناك وثائق لا تعترف بها فرنسا فيما يخص يعني كما قلنا لكم لليان العلاقات، هذيك الوثائق اللي تثبت بلي راك محتفظ بعلاقات مع فرنسا. إذا نوعدكم بفيديو جديد بإذن الله سنوضح لكم يعني الطريقة المثلى بكل تدقيق لتقديم طلبكم هذا، وكذا الملف الكامل، ونعطيكم كل الوثائق التي تعترف بها فرنسا فيما يخص باحتفاظك بعلاقات عائلية أو ثقافية أو اقتصادية معها. فقط نعتذر منكم مرة أخرى لأننا منشغلين يعني شوية بملفات زبائننا الكثيرة، لأنها صح تتطلب الدقة ووقت طويل. إذا ترقبونا في فيديو جديد وتكملة لهذا الموضوع بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.